الانستالاسيون ماغاديش نبينها. المهم ماغاديش نبينها حيت الفيديو غادي يكون طويل شويه. درنا المونتاج ديال ديك المره، لا دايرين نعاودوها. المهم ما الكيش ولي زيكيبمون انفورماتيك يلا كونفيك ديالنا كيفاش جاو. تشوفوا الكيس ديالنا الموديل كيما تشوفوا الموديل ديال الكيس ديالنا هو هذا ماستر بوكس LB 510 ام. يجي مع والو، يجي مع حتى شي حاجه، يجي مع كيما تشوفوا هذا الفرشي شويه صعيب ولكن ماشي مشكله نحيدوه بالقدر. يلا برك تجينا هانتوما الكيس ديالنا المستوى وعلاقة الشد. اليوم عندنا بروغرام جديد اليوم. المهم اللي متعرفنيش ياسين تكنيسيان سبيسياليزي اون دومين انفورماتيك. لونسيت شحال هادي واحد كونفيك رايزون شحال هادي باقل الثمن لان بيرفورمون على الانتل 8 جينيراسيون. ثمنها ما تيفوت 5000 درهم 6000 درهم على حسب الجرافيك بطبيعة الحال. اليوم جبنا واحد البويتي جديد كول ماستر. المهم تبقى اضافه وتزيدوا تبقى نتوما على حسب الجماليه ديال الكيس ديالكم وتبسم مزيان. لي كومبوزون راه هما اللي كنا هضرنا عليهم. رايزن 1600 مع 16 جيجا دي دي ار 4 بطبيعة الحال. ازروك ام كارد اكس 370 كارت مان مزيانه. ودابا عندنا طياره اللي عندنا في ستوكاج بالنسبه لي جيم وداكشي. نديرو واحد الابطايات خفيف، هو غنزيدو اس اس دي مع لي جيم ضروري خصهم اس اس دي لان الديسك ديالهم تيبقى ديما تيبوغي في لي جيم، حاجه طبيعيه لان دابا لي جو لو بيرفورمون بزاف ولاو الناس يلعبوا الفوركا ولا تيلعبوا يعني الهوت ديفينيسيون طالعه بزاف. يعني كاينه واحد لا بوند باسونت فهمتيني ديال ليماج كبيره بزاف، يعني خاص تكون كرافيك كبيره كرافيك بويسون وفي نفس الوقت لي اش دي ولا اس اس دي اللي يقدر يستحمل هذيك ليماج. المهم كما تشوفوا معنا الاس اس دي ديالنا هو هذا. المهم هاد المره ما درتش الماسك حيت دابا كاين كورونا فيروس ما بغيتش نديرو حيت باش ما تسماش بان كاين فيروس. المهم انا كنت دايرو على حاجه اخرى. دابا ولاو الناس يديروا لي ماسك ما كاينلاش ندير الماسك تاعنا. لا بوس كيما تشوفوا الكيس ديالنا هي هادي. انا ندور لكم تشوفوها الكيس ديالنا. نتمنى تيبان لكم لي كومبوزون ديالنا. لي كومبوزون كيما تشوفوا هما خاص واحد الكابل مازوت غادي نديروه بصوره فائقه. شوفوا الانستالاسيون ديالنا ساليناها. اول بيس كيما تشوفوا ها هي هذه اساس هو الكابل مانجمنت. شوفوا الكابل مانجمنت كي داير. شوفوا شبان لكم داكشي مزيان احترافيه. تيبقاش البويتي هو اللي غادي يخليك الكابل مانجمنت. انت خاصك دير راسك مع حساب البويتي اللي عندك. هذا البويتي القديم اللي شفتو الفيديو القديم ديالي بويتي عادي ولكن كابل مانجمنت احترافيه. تمشي ديما معاك تولي دير الخيوطه وتتجمع، ما تحاولش دير كل واحد بوحدو. هذا هادو تستيفا مزيان، هادو غادي تعاود تجمعهم كاملين ولكن ما تزيرش بزاف. خليتي الطوندا شويه ما تزيرش لان راه ماشي تتزير راه شي باش غادي تفيكسا ولا شي حاجه، غير باش داكشي يكون انتك ونقيب باش الكابري تيبان لك فهمتي. ما تبقاش عندك الربجه. هذا هو اللي كاين. هذا هي لا بوكس ديالنا الا شفتوها هي هذيك. على فاصل ديالها كي داير المونطاسيون فين تجي. بالنسبه للتحت ديالها دايرين ليها كما تشوفوا اول فيتر طاحيه فيتر باش ما نهبراو داكشي. بالنسبه لافونتاج اللي عندي زوين في هذا الكيس ديال اساسي عندي
هو بلاصه الجرافيك، واخا تكون كبيره ما كاينش مشكل، بان الوتر كولين كاين اسباس فين ديرو ما كاينش مشكل. البلاصه ليمونطاسيون ما دايريناش هذيك اللي تتغوي الكيس تزبي ليمونطاسيون ما دايريناش وصلت لهنا، باش الا درتي الوتر كولين ديالك تلقى الاسباس عندك. ناقصين شي حوايج من بعد غنجيبهم، هذا هو اللي كاين. المهم نتمنى الانستالاسيون عجباتكم. الكابل ديال الجرافيك هانتوما شفتوني ما دوزتوش من هنا، دوزتو من هنا. المهم تبقى اختياريه دوزو من هنا ولا من هنا. حنا بغينا الجماليه ديال الكيس تبقى لنا مزيان كما تشوفوا. كاين بزاف ديال الكابليات وما تيبانوش بزاف، هذا هو اللي عندنا الاساس. هما عندهم حاجه بروفيسيونيل ما كاينش اللعب. كما تشوفوا معنا السيت اب ديالنا هو هذا، سالينا اصالينا ديالنا ستيم ديالنا لي جيم خدمه خفيفه نقدر تيليشارجيو دابا. كما تشوفوا الستيل اللي عطى الديزاين ديالنا في لابو في الكيس، ديزاين مزيان. مازال ناقصو دي فونتيل ومن قدام نزيدوهم. المهم ليسونسيال راه السيت اب دابا مزيان، خاصنا بقايه خاص بيرو من قدام ان شاء الله وشي سوري كلافي. المهم حنا غاديين دقه شويه بشويه. داكشي علاش نقول لكم ما تكتبوش على راسكم، وقفوا على الماتيريال، كارت مير مضروب، سي بي يو، جرافيك، مونيتور، كلافي، سوري. من بعد تا تيسب امور تا شيز جيمر من بعد ديرها شيز عاديه. بالنسبه للثمن ديال البواتي نسيت ما قلت لكمش، واصل 1200 بلا ليفريزون. المهم خديناها من المغرب ما خديناش من على برا. نتمنى تعجبكم لا فيديو، تساو ديرنا شي كومونت وبارطاجيو باش يوصلوا للناس لي زانفورماسيون المعلومات على حيت بزاف ديال الناس ما فاهمينش وما عارفينش كيديروا اغلاط. وراه ممكن تاخذ دي كومبوزون بروميير شوا بثمن هابط مستعملين ماشي من المغرب، ولكن راه واخا زيدتي شويه ولكن تدي شي حاجه اللي غادي راك تجيبك عاوتاني. نشكركم ونتمنى استفدتوا معنا، وما تنساوش ابونيو في لاشين.